بحال الحمام زعما في الغوات. ربيعة هي اللي كتغوت، ال gérant، gérante. كبسوا البنات حيت غيتقطع ال live. une fois غتسمعوا عيطات زينه، غنزل باش نصايب شعري وغنقطع ال live، ومن بعد غادي نحلو ان شاء الله في الليل في الدار فاش نوصل، الا كتاب. لا ما كتابش ونعسو، حيت غدا اثنين الناس كيخدموا ولا كيقراو. غنحلو مع ديك 12 الليل ولا قبل بشويه. لا كنتو هي هذيك، ما كنتوش راه نعاود نسدو دغيا. المهم هو انني شفتكم وتواصلت معكم شويه. هذاك الباطل اختي خليه تما. انا قلت لهم بالنهار اليوم الحد، الناس اغلبية كيتفرجوا في الريال، والناس والنص الاخر غادي بحال بديت كنولف. المهم قلت غادي نطول عليكم شوية وصافي. في الليل غتكونوا ناعسين على مدرسه الصباح ولا الخدمه، donc من الاحسن دابا. ناري غيتسد دابا، والله تكتبوها ليا، كبسوها البنات، غيتحبس ال live دابا، اقسم بالله. live prendra fin، اقسم بالله حتى غادي يتحبس. يلا كبسوا sinon غيتحبس. تشو ما عرفتش شنو غندير. كبسوا. voilà كبسوا please، غادي تحبس. ما عرفتش شنو يكبسوا، قالوا لي كبسوا، هي تبقى تورك على قلوب، تورك تورك باش يتبارطاج ال live باش ما يتقطعش. الزين كوني على القرص كنبارطاجيو ال live، الله يحفظك. وراه هما كيصيفطوا لي message ملي ما كيبقاش تكبس بزاف كيبارطاجيوه كيسدوه. ايوا انا براسي ما كنتش كنعرف شنو هي كبسو، حتى قالوا لي هي ديك تبقى توركوا على القلب باش ما يتحبسش ال live. المهم قلت لكم في الليل ان شاء الله غادي ندخل live مع 12 ولا قبل. كنتو هي هذيك، كنتو نعسو على حساب المدرسة والخدمة غدا ماشي مشكل. حنا المهم شفتكم وسلمت عليكم دابا. ايوا هو هذا، غادي نسمع سميتي غنضطر نسد ال live نمشي نصايب شعري. البنات شنو بان لكم نبدا ندير لكم mini vlog؟ عمرها ما طاحت عليا الفكرة، مع العلم كنمشي بزاف البلايص، غير هو ما عنديش الخاطر نصور. اش بان لكم؟ انا حيت je suis spontanée بزاف، فاش تبغي ديري mini vlog خاصك تكوني شوية كتجاملي شوية كتمثلي شوية. اليوم البنات انا ما كنعرفش هذا الشيء، انا ندوي normal. ديري قناة في اليوتيوب، والله ما عرفت، ما كنعرفش داكشي. البنات كبسوا. جاتني الدوخة والله، اصلا اليوم مريضة والله. لا ما غنكونش اختي مريضة، مش كيت عليكم الشكوى والله. دابا بديت كندوخ، باغا غنحيد عليا شعري ونمشي نعس والله، vraiment مريضة، مش كيت عليكم. عافاك كبسوا، بقات لي معاكم واحد 3 ولا 5 minutes، كبسوا بارطاجيو. اختي شعري ما مصايبش، شعري راه مزيت، شوفي كنغسلو كل نهار ومزيت، ما عرفتش غندير ليه. صيفطوا لي الورود please، صيفطوا لي والو، انا كبسو باش ما يتسدش ال live وصافي. انا ماشي مع فكرة تقول شي حد صيفط ليا، انا ما عنديش مع هادشي. بغا يصيفط راه كيعرف كيفاش. وديما اختي عامر ديما. مازال دابا راه شوية، جيت زعما بنهار، جيت تشوفي في الليل. بغيت نغسلها شعري حيت فاش كندوش في الدار ما كنغسلوش، كندوش ونجي نغسلو في الصالون. عافاكم كبسوا please الا بغيتوني نبقى ديما ندير live. اختي نصور هاد ربيعة انا ومشي فين وصلات. ربيعة قربات ربيعة ربيعة قربات نوبتي، باقي شوية. قالت لي باقي. قالت لي باقي. نريح. اش كتجيك دنيا ما كوزين. تزوجي بيها. عافاكم بارطاجيو ال live please. ان شاء الله دابا نشوف privé. بزاف كيقولوا لي دوزي ال privé شوفي اش خلينا لك بنات وولاد حتى البارح. ان شاء الله دابا ندوز privé. انا راه قلت لكم يلاه كنولف التيك توك بشوية بشوية، راه ما كنفهمش فيه مازال. بعدا تعلمت كيفاش نطلق live، باقي ما كنعرفش كيفاش ندير بزاف د الحوايج. والله اختي ملاك باقا كنتسنى شي. انا فاش كنبغي نجي لهاد الصالون بالضبط كنجيب معايا ماكلتي. اليوم غير حيت مريضه وما قادرة ناكل والو، كنجيب هاد ال restaurant، هاد السناك اللي حداهم كناخذ منه الماكلة، القهوة كناخذ منها قهوة، كناخذ الماء، كناخذ كل شيء اللي غنحتاج وكنبرك. مع انا ثقيلة في الماكلة شوية عليا شوية عليا، كناكل نص ساعة ديال الماكلة كدوز، ونص ساعة اللي كنشرب فيها قهوة كدوز، ونشرب الماء، وندير داك les activités اللي باغا ندير في التليفون ونتفرج، عاد كتوصل نوبتي. Mamma mia. ارسلوا لي ورود وسمك واسد. انا المحتوى ديالي هو الغناء الطربي، يعني الا كنتو غترسلوا لي هدايا فبناء على صوتي اذا عجبكم، ما عندي اي شيء ثاني. هادو للناس اللي مش مغاربة عشان تفهموا عقليتي وكاركتيري. اذا شيء غير صوتي وغير الغناء فما راح تلاقوا عندي، فاخرجوا من ال live تبعي. Okay؟ مهم جدا وجودك في تفاصيلي، مهم جدا بغاني ومواويلي، وغيرك يا حبيبي مو مهم، عادي تفز روحك لما تناديلي، احب عطرك واشم رواحتك فيني، يا كل الناس في قلبي وفي عيني، لك ادعي في سجودي يا عسى تبقى يا شمس الصبح انت ويا قمر ليلي. يعني اذا عجبكم صوتي وحبيتوا تشجعوني. ارسلوا لي ورود، سمك، اسود، ولكن غير صوتي وغير الغناء. انا ما عندي محتوى اخر. اللي بينتظر شيء ثاني يطلع من ال live بكرامته يعني. صافي، انا بعرف، المهم ما كنعرفش اللغة ديالكم مزيان، ولكن ساحاول ان ابسط للناس اللي لا يفهمون الدارجة المغربيه. انا محتوى ديالي الغناء الطربي او الخليجي او المغربي او الراي، الغناء عموما للناس اللي عندها اذن موسيقيه. فاللي حابب يشجعني مرحبا والف مرحبا به في البث المباشر ديالي، وبناء على صوتي اذا اعجبكم ارسلوا لي الهدايا. اللي ينتظر مني شيء غير الغناء فيطلع من ال live بكرامه. يلا دابا خليونا دابا نهضروا بالدارجه، راه ما عنديش انا مع ديك اللغه. طيب كلمني في الخاص ان شاء الله ويكون الخير. مرحبا. اي احد بده يحكي معي بخصوص شغل وهو مش من المغرب، انا احاول تبسيط اللغة لانكم تقولون ان اللهجة المغربية صعبة، وانا اجدها سهلة وقريبه جدا من الفصحى. لكل احد يتابعني في البث ويريد يعني يتكلم معي بخصوص شغل يخلي لي رسالة في الخاص، وأنا سأدخل وأجيبه إن شاء الله، ويكون بيناتنا اتفاق إن شاء الله. أي شيء غير الشغل وغير الغناء فلا يحدثني عن شيء ثاني ولا ينتظر مني شيء ثاني. شكرا. كيف دايرة دنيا وبنياتها؟ الحمد لله بخير، الحمد لله. السلام اطاسي، ça va؟ الحمد لله اخويا. ام شنطه، الدريات هاد الكلمة اقسم بالله ما كنفهمها اش كتعني، اش كتعني ام شنطه؟ حيت بزاف كيكتبوها على المغربيات، اقسم بالله ما كنفهمها. انا عارفه انهم كيقصدوا بها معيوره، ولكن اقسم برب الكعبة ولا عمري بحثت على معناها، ولا عمري. انا اعرف انها زعما معيوره، يعني كيقصد يسب، ولكن اقسم بالله ما عرفت المعنى. شنطه هي الباليزه كاينه ولا لا، اولا ال sac؟ واش كيقصدوا بها ام ال sac، ام شنطه؟ والله ما فاهماها. دابا ملي كتبوا لي deux ولا trois personnes قلت اجي نسول، والله ما راني فاهمتها. ام شنطه، ام sac. واش الشنطة هي ال sac؟ on est d'accord او الشنطة هي ال sac، او لا الشنطة عندها معنى اخر بالعربية؟ يعني كت profiter في عباد الله. واش جاب ال profitage للشنطه؟ ما فهمتش. اموت فيك، شكرا اختي. ورينا الديكور المغربي. طبعا هذا صالون مغربي، ها هو. هو مش مرتب الحين لانه كانوا ناس هنا. هذا زليج مغربي، هذا الزليج المغربي، هذا الفراش الصالون المغربي، كل شيء مغربي. لا ماشي مغربي، هذا ما تنسوش ان هنا غير صالون الحلاقة، وصاحبه الصالون دايرة هذا الديكور. يعني الصالون المغربي 100% بالتقاليد بالاثاث بيكون في البيوت، فهمتوا؟ غير هي دايرة زعما نبذه من بالتمغربيت، الزليج المغربي والى غير ذلك. تنمشي لدارنا ونصور لكم الصالون المغربي اذا حبيتوا، اذا حبيتوا اصور لكم صالون مغربي لما اوصل للبيت. واللي بده يحكي معايا بشغل للناس اللي مش مغاربة يخلي لي رسالة في الخاص، يعني غناء او كل ما هو يخص يعني العالم الفني. وخليونا محترمين ومؤدبين please، بركة من السب، يكفي كفاكم سبا لإنسانة لا تعرفونها ولا تعرفون كيف تفكر. حشومه. Please خليونا محترمين. انا ما غاديش نسبك وما غنجاوبكش، غير هو حشومه. الدراري كبسوا حيت غيتحبس ال live، كبسوا بارطاجيو ال live حيت غيتحبس. للناس اللي عندي ماشي من المغرب، اشنا هي بارطاجيو بالعربيه؟ بارطاجيو ال live اشنو نقول لهم؟ حيت كاينين بنات قال لك من الامارات ومن السعودية ومن please، شنو نقول لهم؟ بارطاجيو، شنو هي بارطاجيو بالعربيه؟ والله ما عرفتها. بارطاجيو ال live، ال live هو البث. شنو هي بارطاجيو؟ ابعثوا ال live. فين يبعثوا؟ شيروا ال live. الناس اللي مش مغاربه، اللي عندي من مصر ومن البلدان العربيه، شيروا ال live، شيروا به على شي واحد. اوف، شيروا ال live، شيروا، اعملوا partage، شير ب l'anglais. اشنو هي بارطاجيو ال live بالعربيه؟ واش كلنا حنا ما كنعرف؟ ما عرفناهاش؟ اويلي. شيروا، شيروا ال live. عرفتي، انا غادي نسول سؤال اخر. الناس اللي مش مغاربة اللي بيشوفوني، هل فهمتم قصدي؟ نعم ام لا؟ انا عجبتني غير ديزني اللي لابسها. والله انا راه اعشق عالم الاطفال، انا راه شوية طفوليه وكنرتاح غير مع الاطفال، يعني تلقاوني كنطير للبلاصه اللي فيها الاطفال. راه ليلى وروز وغزل نقدر يعني نعزل على العالم ونمشي للبلاصه اللي هما فيها، والاطفال والحيوانات، والحيوانات ملي كيكونوا صغار، اطفال يعني صغيوره، مشيشه صغيوره، كليب صغيور. قالت لك بارطاجيو ال live، هي شاركوا ال live. اخويا لو كان كنت مولفه الخليج، لو كان كنت مولفاته ما غنعرفش الكلمة بالخليجيه. وانا دابا بغيت نقول لهم بارطاجيو ال live، ما عرفتش نقولها بالعربيه. والله ما عرفت نقول لهم بارطاجيو ال live. غيوقف، كيقولوا لي غيوقف، سيقف. يا ربي سيقف البث. يا قوم، يا قوم، يا اللي ما راكمش مغاربه، سيقف البث ان لم تشاركونه مع اصحابكم واحبابكم. سيقف البث. هل تريدون تشجيعي؟ فارسلوا ال live، ارسلوا ال live ارجوكم. لقد وقعنا في الفخ. لبستك جميلة جدا، الله يحفظك اختي. هذه بيجامه قديمه، كيعجبني نشري هاد كيعجبوني هاد الاتواش اللي فيهم داكشي ديال الدراري الصغار. سيقف البث فبالرجولة أرسلوه، أرسلوه واسمعوني بقول لكم ايه، اسمعوني، ما تيجوا بينا ننسى اللي كان، ننسى سوا غدر الزمان، اسمعوني بالرجولة. ما تديوش عليا please. ايه رأيكم؟ بتقولوا ايه؟ خسارة. احمد عيب عليك يا صاحبي، يا الف خسارة، خسارة، يا الف خسارة. ده في ليلة قابلوه، كلموه، سألوه عن اسمي، سألوه عن حبي، سألوه، قال معرفوش، ما شفتوش، ما قابلتوش، ما عاشرتوش، قال. يعني مش فاكرنا، مش فاكرنا، ده مش فاكرنا ولا فاكر حب بينا، حب بينا، حب بينا وايامنا سوا. قالوكوا ايه؟ قال ايه؟ يوه يوه، هو في حد النهارده بيفتكر؟ ربي يحفظك يا خالتي. انا في احسن صالون، قلت لي قبيلة فين مصايبه ضفاري، عند صالون زينب الحي محمدي. اللي بغى يشوفني يجي هنايا، واللي بغى يصايب يجي هنا. عندهم احسن استقبال واحسن خدمة والله. خالتي اجي، بغيتي تباني تشوفوا صاحبه المحل، حيت عندي المغرب واللي ماشي مغاربة. اش كتحشم؟ والله الا كتحشم. لا، هاد الصالون في الحي المحمدي حدا اتصالات. سولاتني قبيلة واحد البنت فين الصالون، حدا اتصالات. اختي ما نكذبش عليكم، كيعجبوني البنات اللي انا ظريفين، les Ivoiriennes ديال الضفار وداكشي، وحتى المغربيات، واحد الجو شبه عائلي. غير هو كتسناي بزاف، ماشي مشكل، انا نبقى في هذا الوقت الانتظار ندير ال live وندوي معاكم. à côté de chez nous، حداكم. قالت لك من اللبسه بين الحي المحمدي. الحي المحمدي وافتخر، افتخر. عرفتي شنو هو الحي المحمدي؟ عرفتي شكون هما الرجال اللي طلعوا من الحي المحمدي؟ عرفتوا الفنانين اللي خرجوا من الحي المحمدي؟ قالوا لي واش عند الحاجة زينب؟ تماما. والله تشبهين دنيا بطمة. دنيا بطمة بنت خالي، طبيعي ان احنا يكون في بيننا شبه. لا، الجزائر اللي فيها الرجال ماشي المغرب. تحية للشيخ نانو، متيري على عديان. ايوا هادي في خاطر الشيخ نانو، الشيخ ماميدو، هو ريمانا، ربي يرحمه ويغفر له وعاود له. هادو هما الرجال. وقول له الحي المحمدي اف خير. اجي نكون ولد الحي. دقيقة عافاكم، سمحوا لي البنات. بالنسبة اللي سولوني على هذا الصالون فين جا، كاين حدا اتصالات الحي محمدي، والتوقيت من 9 الصباح ل 9:30 الليل، وال repos نهار الاثنين. بالنسبة اللي بغاو يصايبوا ضفيراتهم بحال هكا، الشعر. اش كنت كنقول قبل ما نوض؟ يعاود له ويقول له لا، c'est pas pour les hommes، c'est pour les femmes، 100% femmes. كاينين غير النساء هنا، الريفي والريفي كاينين النساء، وناس الريف ادرى بان ما كاينش اختلاط بين النساء والرجال. الروافه راه ما عندهمش هاد الهضرة ديال الاختلاط اولا. ايوا حتى حنا في كازا راه بحالكم. اين بلاصة؟ في الحي المحمدي. كتعرفوا الحي المحمدي؟ يدخل شي راجل. كيجيو حتى المنتقبات تبارك الله هنايا، والله كيجيو بنات منتقبات هنا، حيت 100% رجال، نساء، اعوذ بالله، 100% نساء. لا لا، ماشي صالوني، صالون انا جاية نصايب فيه. زينة. Oui. الدراري والبنات، وصلت نوبتي، غنمشي نصايب شعري. شكرا بزاف لهاد الوقيته الزوينة اللي دوزت معاكم. هما عيطوا ليا، صافي. ملي نصايب شعري ونسالي ونمشي للدار غادي نحل live. كنتو هي هذيك، كنتو نعستو هو هذاك. Bye bye.